السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الرؤساء الكرام، أعني أساتذة الأجلاء وزملاء الأحباء، الحمد لله الذي قال في القرآن: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. والصلاة والسلام على صاحب الإسراء والمعراج. أما بعد، أيها الإخوة، إذا ذكرنا الإسراء والمعراج ذكرنا أرض الإسراء والمعراج أيضا، وذكرنا منتهى الإسراء ومبتدأ المعراج، وذكرنا المسجد الأقصى الذي بارك الله سبحانه وتعالى حوله وربطه القرآن الكريم بالمسجد الحرام. وليس هذا الربط عبثا، بل إنه حكمة إلهية تذكرنا وتذكر جميع المسلمين في كل زمان وفي كل مكان ارتباط المسجد الحرام بالمسجد الأقصى. فمن فرط في المسجد الأقصى أوشك أن يفرط في المسجد الحرام، وأوشك أن يفرط في مسجد صاحب الإسراء والمعراج. يا أيها الناس، إذا ذكرنا الإسراء والمعراج فلا بد لنا أن نذكر المسجد الأقصى الذي أصبح أسيرا في أيدي الصهاينة منذ 7 عقود من الزمان، والذي أصبح مقروضا على أمة الإسلام وعلى أمة القرآن التي تقرأ سورة الإسراء. هم إخواننا، وهم الذين يظلمون عليهم وهم يقتلون ويحبسون في بيوتهم، حتى قال قائل: قلت يا أقصى سلاما، قلت يا أقصى سلاما، قال هل عاد صلاة؟ وقال والدمع يفضي، وقال والدمع يفضي، هدني ظلم اليهود. أيها الناس، القدس هي قبلة الأولى. صلى المسلمون بعد أن فرضت الصلوات الخمس ليلة الإسراء والمعراج قبل الهجرة ب3 سنوات. فقال الشاعر: هي قبلة أولى، هي قبلة أولى لأمتنا التي ختمت بدين نبيها أديان. يا أيها الأصدقاء، إن القدس هي أرض الإسراء والمعراج، وهي أرض الرباط والجهاد، وهي أرض النبوات والخيرات والبركات، وهي ثالث المدن المعظمة في الإسلام، وهي من المساجد الثلاثة التي لا تسد الرحال إلا إليها. وفيه قال عليه الصلاة والسلام: لا تسد الرحال إلا ب3 مساجد: المسجد الحرام والمسجد الأقصى ومسجد هذا، أي المسجد النبوي. أيها الناس، إن قضية فلسطين أو قضية القدس هي ليست بقضية أهل العرب أو أهل فلسطين، بل هي قضية المسلمين الأولى، هي قضيتنا، هي قضية الإسلام والقرآن. لا يجوز للأمة الإسلام، لا يجوز للأمة الإسلامية وأمة القرآن أن تضع هذه القضية دبر آذانها أو وراء ظهرها. وعلينا أن نجاهد في سبيل الله، علينا أن نجاهد جهادا كاملا لتحرير المسجد الأقصى. نحن نخاف من الموت، نحن نخاف من الموت، ووصف المؤمن أنه يخاف من الله فقط. نحن نعلم أنه لا تمكن مقاومة اليهود والصهاينة إلا بالقوة الإيمانية والجهادية وبالقتال.
قال الله عز وجل: كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. أيها الناس، نرى إسرائيل مع قلة عددها مجتمعة القلب، مجتمعة الفكر، مجتمعة العزم، ونحن مع كثرة عددنا أضعف خلق الله. نحن أضعف خلق الله في الأرض، نحن متفرقون، نحن متقاتلون. اليهود شر خلق الله، هم مجتمعون فهم أصحاب قوة وبأس شديد، ونحن أمة الإسلام ونحن متفرقون ومتقاتلون ومتخالفون، فصرنا أضعف خلق الله في الأرض. ومع ذلك لا تخلو لهذه الأمة أن يكون الشبان المستشهدون يسعون إلى سبيل الموت منشدين قول القائل: ولست أبالي حين أقتل مسلما، ولست أبالي حين أقتل مسلما، على أي جنب كان في الله مصرعي. أيها الناس، أولادنا وإخواننا ونحن نتعلم في مدارسنا العصرية أن فلسطين ليست متعلقة بأهل فلسطين بأهل العرب، هي متعلقة بإسرائيل. وعلينا أن نعلم أولادنا وإخواننا أن فلسطين هي ليست متعلقة بالصهاينة. علينا أن نعلمهم ولو بكلمة: فلسطين عربية، من بحرها إلى نهرها، من شمالها إلى جنوبها، فلسطين عربية، فلسطين عربية. أسأل الله عز وجل أن يوفقنا في سبيله الشهادة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. أكتفي بهذه الكلمات وما علينا إلا البلاغ، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.